البنت وبنت خرجوا فيها الشواي من الاخر. ملي ولات تخرج الزنقة بالمكياج قدام عباد الله، تبلات بالمكياج. وانت ما تبلات بالمكياج مالا شيرين، شيرين يا عبله. تبعد منك انت، راه باسل انت. واحد انت راجل وكدير حركات بحال كدوز مع راجل. وانت راجل، هذا كتروني بقيت تغني معايا بالهضره صاحبي، وما بقيتش تغني معايا بالهضره. زيد زيد يا بنت الحرام، زيد زيد الله يعليك. زيد يا بنت الحرام، شوهتيني شوهتيني موتي انا شنو جنبك. زعرب زعرب، واش غادي بحال هاد البنت اللي كاين بحال هادي؟ ولا خويا اللي معايا شي حل مع هاد البنت. واش انا خلي ما خليك وخليك السنة تقبل لي الدراري وخلي البنت خارجه من الزنقة بالمكياج، وخلي البنت خارجه من الزنقة بالمكياج. واش هادي قد المكياج؟ سكتي، هادي قد المكياج تخرج بيه الزنقة. صاحبي داخل بحال العافية. واش انت ناعس ما مسوقش لك ولا؟ تدخل تقول السلام عليكم. شنو سلام ولا كلام؟ البنت خارجه الزنقة بالمكياج كماتك مطلفه بالمكياج. بشوية هضري بشوية، ما تسمع. وتسمى العمى. هضري بشوية، هضري بشوية. ما تخش ريك على شنو؟ هضري بشوية. واش عيوقك؟ وين؟ هضري بشوية صاحبي. واش تاخذ دور الراد داخل صاحبي؟ والبنت كبيرة داخله، البنت ولا الولد؟ البنت راه فيا انايا. ودخلي بشوية. عندنا مشكل شوية، عندنا مشكل شوية. حسين سير قريح، سير شوية دراسة. البنت خرجت وهضري بشوية. ودابا صافي سالينا بشوية، نبقاو بشوية. واش شاركي داير؟ ما خارج كلشي. انا صاحبتي كاع اللي كيديروا المكياج. ولا خرجي الزنقة هي 40000، لاش خرجي الزنقة؟ هما عيطوا عليا. واش من ماشي دير المكياج؟ والمكياج يدار في الدار، ماشي يدار في الزنقة. ديريه وغسليه، سير دخلي لبيتك، نوضي نوضي. واحد عام نوضي. انا ماشي قلت لك ماشي عجبني نوضي روحي سيري تريحي. كتزيدي عليا هادي. كلشي كيدير ما تخرجوا عليا، حاضرين ما تديري لي. شنو هو؟ هادشي فين ولينا؟ واش ولينا؟ واش ماشي تسارتي هادي؟ نضرب نضربها. ضربها؟ لا ما نضربهاش. وانا خشيت لها مكياج. هذا ما بالخاطر. واش انا واخا ماشي بالطريقة اللي دابا بغيت المكياج بحالي بحال صحاباتي، واخا بنتي نشري لك زعما ما تجيش لبنت المكياج، لا خليني نشري لها مكياج بنتي. الا ما انا عارف كي غنهضر معاها. دابا خارجه بنت. وانا غنعرف كي غنهضر معاها. البنت بالخاطر ماشي بالغوات. زعما بالطريقة اللي داخله بها انت هي. وهو تشي تسمع من الازمور. شنو بغيتي ندير ليها؟ شوية بالخاطر وانا نبقى نفهموها. هاي ما بقاتش العصا، دابا الدراري ماشي العصا. زعما البنت كبيرة وعارفه باللي ولا لا، اللي كحل بيض بيض، يعني عارفه باللي المكياج ما كيداش اصلا في الزنقة. واش اخويا انا عمركم شفتوني درت المكياج هنا؟ زيدي لهنا. انت كديري عكا. زيدي لهنا، ما تبقايش تردي معايا. زيدي لهنا. مالك فيك رد الهضرة؟ يا رد الهضرة. ما فيك رد الهضرة مالك؟ زيدي لهنا. ما فيك تردي الهضرة. زيدي لهنا. عمرك شفتيني تبنت انا خرجت للزنقه؟ يا راسات. ودابا شنو كترد معايا دابا هادي؟ سير طريحي، سير سير طريحي، سير. يلاه عبر عليك. سير طريحي. انا عمرك على شي مشكلة ولا بس عارفه واش تبغي على واش مشكل. واش غنوض نوض نولي ضاربها صاحبتي تبقى على خاطر. وضربها. والله يهديك اصاحبتي. ضربها، انا بغيت نتربع. اخويا حنا في عائلتنا ما كنديروا مكياج، ما كنتبندوا ونخرجوا الزنقة بالطريقة. صافي من الغلط. ما كنحسنوا حجباننا، ما كنصبغوا شعرنا، ما كنديروا ضفارنا، كنخرجوا طبيعيين، كندخلوا طبيعيين. هادشي اللي تعلماتو. فيك ندير الهضرة. زعما فيك مريض، فيك الوسواس اختي الهضرة، وفيك الهضرة بزاف، وفيك الهضرة بزاف ديال الهضرة، فيك بزاف. دابا خلي البنت تخرج للدار. وفيك الهضرة بزاف اختي، كذب عليك، فيك تهضري بزاف. تدخل للطريق ولا تدخل للطريق، وكون دخلوا وخرجوا للطريق دابا بالطريقة هذه. انا بو، انا عمتي، انا عائلتي، انا العالم، انا الدنيا. ونشدو غنكجمو معاها بالقالب. ما تبقايش ديري المكياج، غنشدو المكياج غنديروه في ميكا وغنرميوه في الزبل. ومريضنا ما عنده باس، وغتسانس تقلب عاوتاني، ما غتبقى دير المكياج لا والو، ما حد لا صداع عصاب لا والو. والبنت زعما تبلات بالمكياج. وانت ما تبلات بالمكياج مالا شيرين، شيرين يا عبله تبلات بالمكياج. عشرين عليها والبارح. كيفاش والبارح؟ واحد كملتي عليها، كملتي عليها، ماشي شرتي لها، كملتي عليها. وانت فيك المساوسة صاحبتي، ما تحبيش نحط راسو ورتي صاحبتي. ودابا انا عندي مشكل مازال تخرجي الطريق تدخل ليا النعس. ولا كانت هضره ما فيكش انا المرهوب. والبنت شي بوطه نخرجها. الشوارع زعما. ما بديش نخرجوا للشوارع ولا ندخلوا للشوارع الله يهديك. وانت سبابها كتشري مكياج، شنو بغيتي تقول ليها؟ انا سبابها؟ انت كتشري مكياج، انا بغيتي مكياج. هاكا شي الماكياج، بغيتي الماكياج شنو سميتو؟ كتبي لي في ورقة انا نجيبو لبنتي، نجيب لها ملي كندخل ليها. وفي دارهم، دارها كتلعب في احنا دارها. وصلنا للزنقه. راك تفرج في اليوتيوب. احنا وصلنا للزنقه في الدار، ما قلنا ما هضرش على الدار، ما هضرتش، عمرني هضرت في الدار. دابا عمرك هضرت في الزنقة. كتشطح وكتهضر وحاطين الطعام وكتشطح في وانا الزنقة. عاشور هادي من البنات. واو شحال طلص. وغنفهموها بالخاطر، نديرو لها بالخاطر، نتسانسو معاها. والخاطر اللي كاين زعرب وهذاك الماكياج تحيتو وقت ليا العصا. واخا بقى يشطب شنو هو؟ انت وقت ليا العصا. نضربها هادي. انا كنضربها انا. صافي سيري. انا كنضرب انت كتخسر وانا كنضرب فيك. عوجيها. انا كنخسر انت كتخسر. شنو اللي انا ما حامل، شنو اللي ما حملتينيش؟ انا ماشي فيك، انت عارف البنت جاب هادي النعاس. سيري اختي منك البغيت. وخويا انا خليتك مقبل البنت شنو؟ ما تنقبل حتى انا، نقبل هي راسي. انت اللي قبلك قابلي ولادك. انت قلتي قابلي ولادك. اخويا الا خلي لي. وانت قلتي قابلي ولادك، انا نجيك من الاخر. بل انا مراة وانا جاي متحطه، حملت تماره باغي نحط راسي. بدي نجيب انا مدرسه. وانا جاي متحطه باغي نحط راسي انا، جاي باغي نرتاح، باغي تبرد علي شي حاجة بزز ولا انا باغي نتكونسونطرا، راسي كيخبط عليا بالشمس. ديري فين انت الفزوره. دابا شنو انا نمشي للخدمة وعينيا في الدار وشنو؟ وما تمشيش للخدمة وما تكونش عينيك في الدار. وغير ملي جيت زعما. ماشي السحوه تخوي البلاد انت كاع اللي شي دابا حنا عليا. بحاجة ولينا بحاجة اخرى. وصافي انا بقيت دروني، انا بقيت تغني معايا في الهضرة صافي، وما بقيتش تغني معايا في الهضرة. راه دبروا لي شي مشكل انا وياك. حسب زعما علاش انت ولا شنو؟ ولكن كتبقى هضرتك ديال الرجال، داكشي علاش كنهضر معاك راجل. حبني وهضر. هضرتك ديال احسن الرجال. لي لا نستني وانا وياك كاع يا مليون. واحد كيهضر على الارقام شي هي هذه. وانا هضرنا هضره العيالات. وسير قدام انا هضره معايا. العيالات. لا شي لهيه. وانا هضره العيالات صاحبي، احترميني احترميني يا صاحبي. ما نهضر معاك احترميني، بقيت ولا خليك كتهضر فيها. معايا بطريقة بحال كتهضر مع راجل. واحد ماشي راجل. وكدير خالك بحال كدوز مع راجل. وانت راجل هضري معايا بحال العيالات. ما كتعرفش تصرف زعما في هاد المسائل. البنت عندها مشكل، عندنا مشكل خصنا نحلوه، ماشي تبقى حاضني انايا. بالطريقة. ما تغوتيش، ما بالطريقة. ديريش هكا، ما تفعلش. انا بالطريقة. normal اخويا، انا ام دخلنا الفاعل. ولا ديال الراجل الدار. لا غندخل من الزاب بالمعماريه. وبالخاطر. ندخلها بالمعماريه. راه العقلية ما بقاتش ديالك، راه مشات في السبعينات. اخويا العقلية عطاني سيدي ربي هي هذا. وراه شي ديال بكري. وهذا البكري هو اللي عندي. راه شي هو اللي خلى البلاد اللور اللور. هذا مالو؟ وبلا المجاهل عقلوها صاحبي. وانا كلشي دابا حنا في بالعصا. البيت وكيقول لك الهضرة هذه. وباغا تجي كلشي بالعصا. زعما انت كتعاير معايا دابا، انت كدابز معايا ماشي في مشكل ديال البنت. انا ما نضربهاش، نفهمها بالعقل. باش غنفهمها بالعقل بالخاطر. اشنو كيدار شنو ما كيدارش. لا لا هزات عكار داتو فمها، حيحت عليها انا حيدتو ليها. جيتي انت قلتي لها غنشري لها عكار، شري لك عكار بنتي، شري لها عكار. ولينا في الريسيل ولا في ال fond de teint ولا داك التخربيق الاخر كله. ولا السيدة عندها شنطه ديال المكياج ما عند شمها. والطريقة ديال باش حيدتي لها العكار ماشي هي هادي. لا سمح لي، نهار لو خليتيني مني من هاد المسائل هادي ما كناش غنوصلوا لهاد العكار المرحلة. غنشري لها نحطو ليها حداها. علاش غنشري لها عكار؟ ماشي وما ديروش عامين يبقى حداها وما ديروش. راه دابا باش نعرف الطريقة اللي كنوصلها لها، هو حداها وما ديروش. ماشي انا وياك ما نربيو الدراري باش فهمتيني ولا لا؟ انا وياك ما نربيوش الدراري. ماشي ما كتعرفيش. وانت خرجتي على البنت وبنت خرجوا جا الشواري من الاخر. ملي ولات تخرج الزنقة بالمكياج قدام عباد علاش الله. غادا تخرج؟ فين عمر خرج من ما عمرها خرجت الزنقة ملي كنكون انا في الدار. آه. انا تنهار واحد جلستي كبرتيها حنا ولينا عاشوره اليوم. 10. ومالها فين مشات؟ ولو تكون 10. وفين مشات هاد البنت السعيديه؟ واخا وهي البنت من الشرجم. ما تخرجش بمكياج. انا شتا. جواهر. انا شتا. شنو حاضر؟ جيتي من الخدمة مهرس. وجاي من تحتها. قبلها. هضري بشوية، راه هضرت كيف كتمرض. انا شنو كيمرضني شي فيه؟ حاجة من غير بشوية دابا شنو هي؟ وهضرت كيف كتمرضني فيه؟ بشوية شنو؟ ما تبقاش تهضري معايا هكا. وشنو بغيتي؟ وما تبقاش تهضري وتعصمي ليا بالخير. وانا كنهضر ندير نربع يدي يقول بسم الله الرحمن الرحيم. انت هضرتي دير هكا. انا غنهضر بيدي وفمي مالك؟ كيفاش؟ ولا geste. دابا انت ما تهضرش بيديك راه كيقولوا لا geste. نمشي نعس مرضتيني. سير اخويا ضربتيني بصحتك ما كتعرف تتفاهم. هادشي كله غير prank وعصبتيني. والله لا عصبتيني، ما تتبعد مني تتبعد مني. شي انت راه باسل، انت راه داصر. والله الا عصبتيني في هاد ال prank هذا تعصبت بالمعقول. سير وكتشوف من تحكو. اقسم بالله تعصبت بالمعقول. فيها تعصبي بالمعقول. ما خديتيش معايا الامر بجدية. كيفاش بجدية؟ دابا حنا كنفرضوا هادشي بصح. البنت هي كتبغي المكياج كديرو في دارهم، ولكن دابا انا كنفرض خرجت البنت. وانت العنصرية، انت عنصرية في كلامك هو. انت طريقتك فيها العنصرية. ما عرفتش واحد الحاجة باللي الاسلوب ديالك كتهضر معايا فيه ولا كيخليني نتعصب ونولي عنصرية. ولا ما كتجيش معايا بالخاطر. هضري معايا بالخاطر. انا كنهضر معاك في موضوع اللي انت كتقول لي انت واه تغوتي تفسي. ولا ما بغيتش الاولى كتهضري معايا باش نعرفوا واش نتفاهموا. نعرفوا واش شتي نتفاهموا. كنغوت معاها واخا هو دغيا سكتي غير نفهم شنو واقع. ماشي وليتي لاصق فيا انايا وباغي تضربني انا وباغي. دابا انت باغي تفهميني بغوات، واش باغي تفهميني ودابا بغوات؟ انا كنقول وما عمري غنفهم. معصبة ديك اللحظه، واش بغيتي نبقى ديما انا ما معصباش؟ ديما زعما ساكته. ديما طالع الدم، ديما مقلقة، ديما. دابا تبغيتي نكون ديما مكرهني، راه ما يمكنش. عمرك شي خرج بشي ماكياج. ودابا حنا انا كنقول شي علاش نهضر معاك قاصح انا اخويا. واش قاصح؟ واش قاصح؟ تهضر معاك بالسباعي انا باش تروايلي. سي خويا بعد مني، ما برك ما تزاد، انا ما غادي ندير لك لا prank لا تلعبه. صافي سالينا هاد ال prank كاع ما غنلوحو انايا. يلاه ناري عصبني، اقسم بالله تعصبت في وسط ال prank، تعصبت كنت باغا ندابز معاه في وسط ال prank. دابا انا c'est normal غادي ندخل كنغوت حيت انا ماشي الحقيقه، ماشي la vérité، هذا غير prank، خصني ننفعل نبيع اني مفاعله. ولا شد فيا انايا ماشي شد في راسي. شوفوا جواهر اللي راه ما فياش، شوف ولا شد فيا انا وكيغوت عليا انا وكيجي وجهي انا وبغى يطلع عليا انايا. وهذا المكياج كله والله تشري له هو او c'est vrai بصح هي كدير المكياج في الدار بزاف ما خرجت به، ولكن بليا بي وانا ما عنديش مع هذا الشيء هذا. والله ديما كنغوت عليه وكندبز معاه وداك الشيء، حيت كيعطي الفلوس باش هادشي وكيشري لها داك الشيء اللي خصها، كيقول لك كتب لي فوق نجيب وقلت جواد دخلت كان غير في الدار. ودابا خليني نهضر. دخلت لقيت زعاره بنات، قلت جواد سكتي نديرو ال prank واعر، قلت لها دير ماكياج ولا نخرجوا. زعما علاش لقيتك في الزنقة وشنو شنو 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 شنو. المهم ولكن عصبني لا كنس. شتي علي داك الشيء تقول كي جاني ما جاش معاك، وقول كي جاني ما جاش معاك وانا قلت دوري هنا دوري هنا. شوف لا هو سير حي، ما كاينش ما احسن من الطبيعي، الانسان طبيعي. لا والله تكتر، اقسم بالله تكتر. ولا تكتر شي اختي، حنا ماشي طبعا كنديروا المكياجات، عرفتي انا نبدا بالمكياج، انا حضاره كندير fond de teint هكا سالينا حضارة. كيعجبني ندير كيما كندير. المهم الخوت prank ناضي انا كي تعصبت فيه، انا كنت باغا نعصبو ساعة تعصبت انا. نيتك هذيك يا ربي ونيتك، سيدي ربي ونيتك، ربي عارف اللي بقلبي انا معاك، ما تعصبي بيا انا، اللي باين باين نقول لك الصراحة. يلا زيدكم. اش غتقول لي؟ انقلب السحر على الساحر. زيد اش غتقول لي؟ زيد انا اليوم العائلة الكبيرة وخوتنا قد حوايج قد. الله يسامح علينا راه خرجت شي حاجة ماشي هي هذيك، راكي عارفين انا راه باقي عندي الثقبه تخرج منا الهضرة عسريه وراكم عارفينها وجوهره دخلت حوايج كيوقعوا. ماما صافي دليل هذا دليل العند ضد الرجال. وكنقول لكم من هنا ان شاء الله ربي الصيف يدوز عليكم على خير وبخير، وكنتمناو الجديد. شحال راه حكا؟ لا البارح السبت ولا الحد؟ البارح لا البارح باقي 10 بقات لي وقيله شي سنة انا ما عرفتش بالضبط. لا السبت ولا الحد سالي ال fond de teint. الله يجيب سالي لها ال fond de. شنو يشريك في اللعاب في 10؟ ما تبقيش تهضري، بقيتي تهضري شوية. انا لقيت هذاك المكياج ديال الدراري الصغار، مكياج غزال شحال شي في 10 مكياج قد مكياج ما يمكنش هادي. نديرو تعريج داكشي ديال انا جاية مقتوله من تماره وهكا الركاب وصبر ديال الماء وكابرت ودرت ال prank ليكم الخوت. المهم جمجموا لي الفيديو الخوت، les commentaires الزوينين، abonner، partage، وانت انا غنتفاهم معاك.